فاه الفها وقتله فاه دفنه فاطمة. حلو. فاه الفها وقتله فاه دفنه فاطمة. قلب بمحبتش طفل ليها السماء. فاطمة. فاطمة سألوني عن فاطمة قلت لهم فاطمة بنت الرسول التي بحشاشتي عايشة. الله. وهذا شعوري بها منذ الصغر. عايشة. عايشة. سألوني عن فاطمة شو تصير من عائشة. عايشة قلت لهم عايشة ماخذها ابو فاطمة. الله الله الله. على هاي الرؤية. جرب هذا الوطن، جرب هذا الوطن كل الصعب مو سهل. وديان دم انتلت من شعبنا مو سهل. سألوني عن العدو برقابنا مو سهل، ذبح عروق الشعب قلت لهم كلا ما يقدر أبتشي لأن أعراقنا كل ما يمكن على عراقنا مو سله من كلمة قال العراقي شهم خوش زلمة مو سهل. الله الله يسلمك. جميل.